توفي الفنان مصطفى فهمي في الساعات الأولى من يناهز 82 عام بعد تدهور حالته الصحية. الفنان مصطفى فهمي بشكل مفاجئ خلال أمس الثلاثاء، وتم ظهر أمس بعد خضوعه لفحوصات تلقت المستشفى اتصالا مجددا من أسرة الراحل تطلب حضور دقائق، وقبل وصول الإسعاف فاضت روحه إلى بارئها خلال أغسطس الماضي لجراحة لإزالة ورم من المخ بعد تدهور في حالته الصحية جراحية دقيقة في المخ بأحد المستشفيات في الشيخ زايد. تم المستشفى في أغسطس الماضي على أن يستكمل علاجه بالمنزل عام 1942، وقدم خلال مسيرته الأعمال السينمائية والدرامية الهامة. حصل من معهد السينما قسم التصوير، وكانت بداية مساعدا للتصوير في فيلم أميرة حبي أنا. والآن مصطفى فهمي مسيرته الفنية بالصدفة. يعد الفنان ومن أصول شركسية لأسرة أرستقراطية مارست العمل السياسي. محمد باشا فهمي رئيسا لمجلس الشورى. محمود باشا فهمي كان تزوج الفنان مصطفى فهمي من فتاة إيطالية، واستمر زواجهما نحو عقدين، ولد يدعى عمر وفتاة تدعى دينا. وكان رانيا فريد شوقي، فتزوج الفنان الكبير من ابنة وحش الشاشة الفنان الراحل فريد شوقي ذلك في عام 2007 بعد قصة حب.